السلام عليكم. اتفضل حبيبي. عايز ايفون 60 برو ماكس. 60 برو ماكس؟ اه. هتعمل له يا حبيبي انت؟ ليه؟ ليك انت والفلوس دي جايبها منين؟ بتاعتك انت؟ اه. ما بص يا حبيبي، انا قادر اديلك اضحك عليك او استغلك انك انت يعني عيل صغير، فاهمنا؟ فانا عاوزك تروح تجيب اخوك ولا ابوك علشان اديله التليفون. حاضر. ان التليفون ده غالي. فاهمنا؟ وانت جايب الفلوس، الفلوس دي انا مش عارف انت جايبها منين، سرقها ولا لاقيها ولا ايه بالظبط؟ ماشي. شكلك كده يقول انك عامل عمله كبيره. ماشي يا عمي. يلا روح هات اخوك ولا ابوك وتعالى، الفلوس انا هخليها لحد ما تجيله. انا الاثنين. يلا حبيبي. جايبها منين دلوقتي الفلوس دي كلها؟ انت يا ابو عمو. الواد معاه الفلوس يا صاحبي، عايز تليفون، خدت ليه من الفلوس انت؟ يا ابو عمو انت داخل دلوقتي تساعد وداخل بيشيل حد قدامك. ايوه بقى الواد عايز تليفون، معاه معاه الفلوس 20,000 جنيه. طيب. ليه تاخدهم منهم؟ اديله التليفون بتاعه. اسمع الفلوس يا تمام؟ انا كنت قادر اخد منه الفلوس واقول له اسمع معاك اكل، كنت قادر اديله التليفون وحد يحلق عليه بره واخده منه، بس انا عملت حاجه حلوه لوجه الله. اللي عملته قلت له روح نادم اخوك ولا ابوك علشان انا اديله التليفون. ده عيل صغير، ليه تديله انتوا فلوس زي كده؟ والله يا غالي ما كان عايز تليفون 13 برو ماكس، انا مش الصراحه مش هقول لا. ماشي، حتى لو عاوز فلوس وعاوز يجيب تليفون وعاوز يعمل اي حاجه هو نفسه فيها لازم يكون حد معاه كبير. مش كتر الفلوس يا ده، في ناس مش لاقيها الفلوس دي. واحد غالي كان بيجيب معاك انت. يعني بص انت داخل شغال تزعق، وبص انا ركبتك الغلط. ما حاجه عشان انا حافظت على فلوس اخوك. حاجه الله تنفذ، معلش حد معلش. ماشي يا غالي، دقيقه واحده اطلع لك التليفون. عد فلوسك يا باشا، الفلوس تعدى. ماشي.